اليوم 5 يناير 2026. سبحان الله. اليوم الاثنين 5 في شهر 1 2026. هذه الطريق اللي كترتبط ما بين ايت ورير وتهناوت، بما ان القنطرة باقي خدامين فيها مازال ما كملاتش. الناس كيعانيو من هذا المشكل هذا ديال الواد، خصوصا اليوم السوق، راه السوق من ليه يعني هذا السوق هو اللي عندهم في الاسبوع. جاي هذا الكاميو هذا دابا وطاح في الواد كما كتشوفوا هنا. راه الناس واقفين ليه من هاد الجهة اخرى، كاينين الناس كما كتشوفوا. بالنسبة للسلطات قايمين بالواجب، يعني واقفين على شغلهم وكل شيء، ولكن هاد السيد اللي جا مسكين جا كيشوف في الماء تداخل هو ويطيح في الواد. الناس راه كيدوزو عادي، ها كما كتشوفوا هاد الطوموبيله هادي راه دازت عادي، ولكن السيد داخل مسكين ومشى direct للواد. وهذه هي المعاناة ديال الناس تاع البادية، الله يدير شي تاويل الخير.